السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله مجددا. قبل يوم أو يومين تكلمت عن موضوع مهم جدا، وما تكلمت عن هذا الموضوع إلا لكثرة السؤال عن الموضوع، وهو الجمع بين عدة طلبات في دعوة واحدة. وبعد الموضوع كثر السؤال كذلك من بعض المختصين، من بعض المتابعين، من بعض المعارف يقول أجمع ولا ما أجمع، البعض من القائلين يقول لا تجمع، والبعض يقول اجمع، والأفضل أنك تجمع، وش الحل وش القول الفصل. هذا اللي جعلني اليوم أسجل حلقة إضافية أو أجعلها كأنها جزء آخر يفسر بعض التفاصيل، وبتكلم بأسلوب بسيط حتى يفهم الجميع، وبأذكر جميع التفاصيل اللي هي تكون مهمة في الموضوع بطريقة سلسة وبواقع عملي مشاهد، حتى تكون الصورة بإذن الله واضحة للجميع. وقبل ما أدخل في الحلقة، أي موضوع يخطر في بالك أو مشاركة أو أطروحة تراها يعم فائدتها ونفعها للجميع، يسعدني أنك تشاركني هذا الرأي. هذه القناة منكم وإليكم، يعني البعض يقترح موضوع معين ويلفت نظري إلى بعض المواضيع المهمة اللي الناس بحاجة لها. يسعدني أي موضوع اكتبه تحت هذا المقطع، أو أي حلقة من حلقاتنا في اليوتيوب، أو على أي منصة من المنصات، وبإذن الله محل النظر والاعتبار. كذلك البعض أحيانا نطرح بث مباشر، وهذا سيكون متكرر بإذن الله، يقول ما لحقت أو ما أدركت، ليت يكون هناك في أوقات محددة، فضلا لمن كان له اهتمام بالبث المباشر، لأنها المشكلة أنه يكون له وقت محدد وبعدها ينتهي البث، يعني أحيانا نصف ساعة أحيانا ساعة، وسيكون إن شاء الله متكرر الفترة القادمة. فعل الإشعارات حتى يصلك البث وتعرف أن هناك بث، لأن أحيانا قبل ساعة نرسل رسالة هناك سيكون بث مباشر، حتى نتلقى إما الأسئلة أو النقاش في الموضوع الذي يكون محل البحث، مثل ما سوينا قبل يومين في القناة. برجع للموضوع. الآن عندنا دعوة، وبأضرب مثل الآن في دعوة تركة، ومع أني أنا ذكرت أني بأفرد لها حلقة مستقلة. عندنا الآن دعوة تركة، في مطالبة بقسمة التركة، في محاسبة ناظر مثلا، أو خلينا نقول وصي، في كذلك قسمة الأموال المشتركة، قسمة الأسهم، في السيارات، في العقارات، في الآن لما نجي ننظر لها هي تركة واحدة وموضوع واحد ومترابط، لكن لو جمعناها كلها في دعوة واحدة احتمال كبير، بل الواقع والأكيد أنها ستتأخر الدعوة. يعني مثلا على سبيل المثال، ممكن العقارات تكون جاهزة، أو خلينا نقول الأموال النقدية، دائما السيولة النقدية تكون جاهزة، والعقارات تتأخر، إما لأجل التقييم إما لأجل مشكلة في بعض العقارات. ليش أؤخر قسمة السيولة النقدية حتى ينتهي الجميع، أو تنتهي جميع العقارات من التقييم واتخاذ الإجراء القانوني المناسب، ثم بعد ذلك يصدر فيها الحكم القضائي، إضافة لأن هناك نزاعات داخلية في بعض العقارات، أجرة بعض العقارات. ليش أجمع وأشتت الدائرة القضائية؟ طبعا الآن أنا قاعد أتكلم في الموضوع بشكل بسيط، ما أبغى أدخل في الجانب القانوني، بتكلم فيه في آخر التسجيل. أنا أتكلم الآن كنظرة قانونية وكخبرة عملية. صدقني لما تدخل أي قضية وأنت مركز النظر على طلب واضح، هذا أسهل لك أنت وكذلك للدائرة القضائية. يعني ضربت مثال في دعوى الشراكة، البعض مثلا يقول لي طيب وش المشكلة الآن لما أطلب فسخ الشراكة وأطلب محاسبة الشريك وأطلب طلب ثالث مثلا هي مترابطة، إذا فسخت الشراكة أبغى مثلا أرباح. نقول يا أخي الكريم، الآن فسخ الشراكة لها أسباب، مثلا من أسباب فسخ الشراكة عجز الشركاء، أو خلينا نقول عجز المدير، النصب والاحتيال. لكن الأرباح لها إثباتات أخرى، لازم تجيب القوائم المالية، لابد يكون عندك إثباتات على وجود الأرباح، إما إقرار إما رسالة جوال إما إيميل. هذه لها إثباتات ولها نزاع، يعني الدائرة بتسمع منك الدعوة في الأرباح، وجواب المدعي عليه على الأرباح، والبينات على الأرباح، ويمكن تبعث محاسب قانوني، وممكن تبحث أو تبعث خبير آخر للتحقق من بعض الجزئيات. بينما موضوع فسخ الشراكة ممكن يكون منتهي من جلستين أو ثلاث، والعكس أحيانا يكون هذا سهل وهذا صعب. فلذلك أفصلها في كل واحدة في دعوة. يعني من ضمن الأشياء الاطلاع على القوائم المالية. الاطلاع على القوائم المالية يختلف عن فسخ الشراكة، هذا موضوع هذا موضوع، أو محاسبة الشريك هذا موضوع هذا موضوع. كذلك أضرب مثال آخر، مثلا لما نجي في دعوة فيها تعدي مالي وفيها مطالبة، أو خلينا نقول مطالبة مالية وفيها تعدي لفظي وفيها كذلك طلبات أخرى. الآن التعدي اللفظي هذا من اختصاص المحكمة الجزائية، والمطالبة المالية من اختصاص المحكمة العامة والمحكمة التجارية، وقد يكون فيها بعض الجزئيات تختص بها محكمة أخرى. ليش أجمع بينها في دعوة واحدة؟ أعطيكم مثال أوضح وأوضح. عندنا دعوة في أجرة عقار أو إخلاء عقار، أجي أجمع بين الأجرة وبين الإخلاء، وكذلك التلفيات المترتبة على العين المؤجرة.
طيب التلفيات يبغى لها خبير. تعطل عقارك عن الإخلاء لين يحكم في الأجرة، ولين يحكم في الإخلاء، عفوا لين يحكم في الأضرار، ثم يحكم في الإخلاء. يا أخي خله يخلي العقار اليوم، ثم بعدين روح لدعوى الأجرة وارفعها مع بعض. أنا ما أقول لك تأخر. يعني أنا أعطيكم على سبيل المثال، عندنا دعوى أجرة ودعوى إخلاء في موضوع واحد ضد شخص واحد وشركة، الأصل أنها مليئة وبتدفع. إلى هذا اليوم دعوى الإخلاء انتهينا منها تقريبا قبل سنة أو سنة ونصف تقريبا، وأخلي العقار واستفاد المؤجر من العقار، وإلى اليوم دعوى الأجرة ما انتهت. يعني لو أننا انتظرنا حتى تنتهي دعوى الأجرة بقي العقار معطل، وكانت الأجرة متدنية وفي مشاكل في الأجرة إلى غير ذلك من الأضرار المترتبة على المؤجر. فلذلك الأفضل أنك تفصل كل دعوة على حدة. كذلك للأسف الخصوم يستغلون هذا التشتت هذه الفوضى اللي تصير في الدعاوى في تضييع القضية، وهذا مو من صالحك. كذلك بعض الدوائر القضائية تتشتت، يعني قوة النظر القضائي والتفرغ القضائي والاستعدادية القضائية تختلف من دائرة إلى أخرى. فلما تشتت الدائرة قد لا يكون عندها إلا قضيتك، أو نقول عندها 20 100 قضية 1000 قضية. يجيني البعض يقول هذا شغلهم ولا مو بشغلهم. أنا مو بشغلي إن هذا شغلهم ولا مو بشغلهم. الصحيح إنك ترفعها بطريقة صحيحة قدر المستطاع حتى لا يكون في غفلة، في تضييع منك طبعا، ويترتب على هذا أن الدائرة القضائية تغفل بعض الجزئيات أو تركز على بعض الجزئيات دون الآخر لكثرة الطلبات في الدعوة. فلذلك المصلحة واضحة جدا أنك لا تجمع. طيب نجيها من جانب نظامي. من جانب نظامي نص النظام في نظام المرافعات الشرعية ونظام المحاكم التجارية أنك لا تجمع بين عدة طلبات لا رابطة بينها في دعوة واحدة. طبعا تفسير لا رابطة بينها ماني بدخلكم في تفسيره، لكن المقصود بالتفسير أن يكون في رابط يجعل يعني الطلبين في هذه الدعوة مناسب، وخلنا نقول ضروري. إن ما له داعي نقول هذه في دعوة وهذه في دعوة. مو معنى الرابط أن الموضوع واحد، أكيد هي الموضوع واحد. هذا ما حد جاي ينظر دعوة ضد فلان في قضية ودعوة ضد فلان الآخر في نفس القضية، أكيد أن الموضوع سيكون واحد. لكن لما نيجي نقول الطلبات التي بينها رابط قوي مثل ما ذكرت لكم، أطلب مثلا فسخ عقد الأجرة مع الإخلاء، يعني رابط واضح، فسخ إذا فسخت العقد في إخلاء. أطلب فسخ الشراكة والإلزام برأس المال، واضح. أطلب مجموعة مبالغ مالية في ذمته، واضح. لكن لما أجمع بين أشياء ما هو بضروري أني أجمع بينها، أنا قد أشتت الدعوة وأشتت الدائرة القضائية. وأعيد وأكرر من واقع تجربة عملية، لو سمعت النصيحة لا تجمع بين عدة طلبات حتى لا تضيع وقتك. تراك أنت اللي بتضيع وقتك. الموضوع مو موضوع كثرة وقت ولا قلة الوقت، مو موضوع أتعاب محاماة تزيد ولا تنقص، مو موضوع والله الدائرة مختصة ولا ما مختصة. الموضوع أن لابد تسير في الدعوة بطريقة صحيحة، والأمر أولا وآخرا أنت اللي بترفع القضية وأنت اللي بتتحمل الآثار المترتبة على ذلك. وفقني الله وإياكم والله يحفظكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.